يعني صراحه انا راني بالسعله، وبزاف منكم هاد اليامات راهم بعثوا لي دي ميساج على لاتو ولا السعله اللي يكونوا فيها لي كلاغ، ماهيش السعله الناشفه، السعله اللي فيها النخامي، سواء الكبار سواء الصغار. تبع معايا اليوم. انا اوناتمون لقيت لا سوليسيون سيرو ناتوريل برونكو بان، والحاجه اللي تعجبني في هاد السيرو سي كو سي ا باز دو بلونت. تعرفوا لو واحد الوقت كنت نقول لكم باللي الطب الاصلي والطب البديل، الطب البديل هو اللي رانا فيه دوكا، والطب الاصلي هو الطب تاع بكري. بكري كانوا يعالجوا بزاف بالاعشاب، ما بين الاعشاب اللي كانوا يستعملوها للسعله سواء الناشفه سواء اللي فيها لي كلاغ كثرتها هي الاوراق تاع اللبلاب المجفف ولا اللواي بالدارجه لو لياغ كيما نقولوا له. وعلاش راهو مليح دو بروندر ان سيرو ناتوريل للسعله كيكون فيها لي كلاغ؟ يعني علاش مليح نستعمل شراب يكون المصدر تاعو طبيعي كيما بروكوبان باش نداوي السعله اللي فيها لي كلاغ؟ على خاطرش راني رايح نلقى الفوائد تاع العشبه ولا الفوائد الطبيعيه، مانيش حنلقى الفوائد تاع ماده كيميائيه، ما نلقاش مفعول كيميائي، نلقى مفعول طبيعي على الجسم تاعي وعلى الجهاز التنفسي تاعي وعلى السعله. كيما واش هو رايح يعاوني باش ندوب لي كلاغ، يفيدني للسعله الناشفه والسعله اللي فيها لي كلاغ. شفت انت تحس روحك اون كومبريكي تسعل، هاد السيرو ولا هاد العشبه راهي رايحه تعاوننا باش ندوبوا لي كلاغ وباش نخرجوهم فاسيلمون. شفت ما كي تكون اون كومبري سي ديفيسيل باش تنفس، صعيبه باش تنفس، دونك يوسع لنا القصبات الهوائيه تاعنا ويعاونك باش تتنفس فاسيلمون. ميم هذيك التحرحيله كما يقولوا الناس كبار، ولا هذيك لانفلاماسيون ولا الالتهاب اللي تحسوا في صدرك ولا في القصبات الهوائيه تاعك، او رايح يخف من الاستعمالات الاولى، على خاطر العشبه هذه اللي راهي داخل هاد السيرو مضاد التهاب طبيعي، سما سي ان انتي انفلاماتوار ناتورال، راح يعطيك راحه فوريه من الاستعمالات الاولى. والسيرو هذا اون بليس سون سكر، لي ديابيتيك راهو سون سكر سون كولونو وسون الكول، سما بدون كحول بدون ملون وبدون سكر. طريقه الاستعمال تاعو بزاف سهله على بالكم، مام داير صغار يقدروا يشربوا. واش لداخل تلقى بوشون، البوشون هذا راه مدرج. الاطفال صغار 6 سنين وحبط لي زونفون نعطوا لهم 2.5 مليلتر الصباح و2.5 مليلتر العشيه، اقرب عمر هنا. من 6 سنين ل 12 سنه انا رايح نعطوا لهم 5 مليلتر الصباح و5 مليلتر العشيه. والناس كبار كيما انا من 12 سنه وطلع نعطوا لهم حتى 3 خطرات في النهار، 5 مليلتر الصباح، 5 مليلتر في الوسط النهار، و5 مليلتر مع العشيه. طريقه تاع الاستعمال بزاف مليحه وبزاف سهله، وريزولطا قلت لكم من الاستعمالات الاولى. ولا بريف سي كو انا ثاني نستعمل فيه، ما تقولوش كيفاش كونسينا حاجه وما نستعمل فيه. ولا بريف سي كو القرعه تاعي راني بديتها ونستعمل 5 مليلتر 3 فوا بار جور. بالشفاء عليا وعليكم.